ومثل ما شايفين الزبون خلص الدساق. دائما بناخذ منه feedback ورا ال starter، main course، وهلا الدساق اذا كل شيء كان على ذوقه وبنعزله. كل شيء كان على ذوقك؟ Yes. تمام. مثل ما شايفين قدمنا له ال dessert، سالناه اذا بحب ياخذ شيء من ال dessert، ساعدناه بالمنيو ورجعنا قدمنا له هن dessert. اول شيء بيرجع ال coffee. ما تنسوا دائما سمايل، كيف تحملوا الصحن وانتم عم تاخذوا شوي شوي على رواق.